استون فيلا ليفربول، استون فيلا كما يقول لك ليفربول ينجو باعجوبه من هزيمة بعد ما شفنا كيفاش سايدو ماني انقذ ليفربول في الدقيقة 94، في الوقت الميت قبل دقيقة من نهاية الشوط الثاني. شفنا كيفاش 87 دقيقة ليفربول منهزمة أمام استون فيلا لولا غلطات فادحة اللي ارتكبوها المدافعين في زوج أهداف. نقولوا باللي شفنا أندريو اللي عدل النتيجة، شفنا سايدو ماني أضاف الهدف الثاني في الدقيقة 94، شفنا الهدف الأول في الدقيقة 21 عن طريق اللاعب تاع استون فيلا تريزيجيو اللي سجل في الدقيقة 21. شفنا سيطرة كاملة من ليفربول، 668 28 تمريرة، 74% استحواذ ليفربول، استون فيلا 26% استحواذ، 227 تمريرة فقط. ليفربول لعب لكن أضاع أهداف كثيرة، وين شفنا كيفاش أضاع أهداف كثيرة. شفنا استون فيلا اللي لعب بطريقة 3-4-3، شفنا كيفاش ليفربول اللي دخل بخطة 4-3-3، يعني كانت المباراة شفنا كيفاش نقولوا باللي المباراة اللي كانت في صالح في الأخير مطاف. شفنا كيفاش أندريو اللي سجل الدقيقة 87، سايدو ماني، شفنا كلوب كيفاش جنون كلوب بعد تسجيل الهدف في الدقيقة 94 بعد ما كانوا منهزمين، تسجل عدل ليفربول عدلوا النتيجة في الدقيقة 87 بعد ما كانوا منهزمين في الشوط الأول. شفنا سايدو ماني في الدقيقة في الدقيقة 94 في الوقت الميت وين يسجل الهدف. شفنا كيفاش سجل الهدف، هدف الفوز، هدف الفرحة. يعني كانت المباراة مباراة كانت شيقة، مباراة اللي شفنا كيفاش خاصة وين نقولوا باللي غلطات تاع اللاعبين تاع استون فيلا اللي داروا غلطات فادحة خاصة وين كان ضغط كبير عليهم والرجوع الى الوراء، وين لعبوا ب5-4-1 في بعض الاحيان، وين شلنا نقولوا باللي لعبوا لعبوا 5-5، خاطش علاه واللي ما وليناش نشوفوا. شلنا الدفاع تاع ليفربول يلعب في المنطقة في خط وسط الميدان، ولاو يلعبوا في منطقة كل اللاعبين تاع ليفربول، وين ولاو يلعبوا في منطقة لمدة ربع ساعة هما يلعبوا في منطقة استون فيلا. ليفربول اليوم نقولوا باللي اليوم منعوا من التعادل، منعوا من الانهزام، رغم ان ليفربول هو صانع اللعب، هو لعب، هو قدم كل شيء في هذه المباراة، لكن بدون جدوى امام حائط، لعبوا امام حائط. وين نقولوا حنايا استون فيلا وين داروا غلطه يتحملوا عبء المباراة في الشوط الثاني مبكرا، وين شفناهم تراجعوا للوراء وخلصوا كما يقول لك الثمن غاليا. هذه هي المباراة وصحيته.